بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي أكرمنا بهذا الدين الحنيف، والذي فيه خلاص كل العالمين، واصطفى له أناسا يذودون عنه ويحمونه ويدعون إليه. فالله سبحانه وتعالى يصطفي من عباده من يشاء، فيعز من يشاء، ويكتب القبول لمن يشاء سبحانه. ويكفي علماؤنا فخرا أنهم ورثة للأنبياء، وأنهم الذين يحببون عباد الله إلى الله. لقد كتب الله عز وجل لهؤلاء القبول في الأرض، فتشعر بأن الحجر والشجر وكل ما حولك حتى النسيم يدعو لهم. أوليس ورد في الأثر بأن الحيتان في البحر وأن النملة في جحرها ليصلون على معلمي الناس الخير؟ لذلك أيها الإخوة الكرام، يطل علينا اليوم شيخ جليل حبيب، من سمعه أحبه، ومن رآه عشقه لتواضعه ولمحبته وللقائه، ومن زاره غنم هؤلاء الثلاث. فهنيئا لكل من جاوره، ولكل من زاره، وهنيئا لمن يزوره. فنحن جميعا في هناء أيها الإخوة الكرام. نحن الآن مع ضيف كريم، شيخ جليل، عالم أريب، من بني سلالة علماء طاهرة، وهو عمري الأصل، ينتمي إلى سيدنا عمر بن الخطاب في النسب رضي الله عنه. أتانا من أرض الشام، أرض المرابطة وأرض العلم، أرض البركة، الأرض التي أوصى بها حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم، أرض الخير والعطاء، ولا تزال تعطي رغم جراحها. هذه الأرض تعطي رغم كل المصائب التي تدور حولها، فنسأل الله عز وجل أن يفرج عنها وعن أهلها. عن بيت المقدس والأرض التي بارك الله حوله، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نكون وإياكم أيها الإخوة لنعطر الآذان والأسماع، ولكي نغذي القلوب مع كلمة فضيلة الدكتور الشيخ الجليل العالم الكريم بعلمه وعطائه، فضيلة الشيخ محمد راتب النابلسي. فليتفضل مشكورا وأجورا، واعذرني أيها الشيخ الكريم على هذه. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. آمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أيها الإخوة الكرام، قيل من عرف نفسه عرف ربه. فمن أنت أيها الإنسان؟ هل تدري أو هل تصدق أنك المخلوق الأول عند الله؟ الدليل، لولا الدليل لقال من شاء ما شاء. قال تعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان.
لأن الإنسان في عالم الأزل قبل حمل الأمانة كان عند الله المخلوق الأول رتبة، لأنه قبل حمل الأمانة سخر الله له ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه تسخير تعريف وتكريم. من خلال هذا الكون تعرف الله، ومن خلال هذا الكون يكرمك الله. هذا التسخير تسخير تعريف وتكريم. رد فعل التعريف أن تؤمن، ورد فعل التكريم أن تشكر. دقق. فإذا آمنت وشكرت حققت الهدف من وجودك. قال تعالى: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم. إخوتنا الكرام، أنت في الحياة الدنيا حينما تعرف الله فقد عرفت كل شيء. ابن آدم اطلبني تجدني، فإن وجدتني وجدت كل شيء، وإن فتك فاتك كل شيء. أخوانا الكرام، الإنسان في أصل خلقه في نقاط ضعف أرادها الله. كي أقنعكم بها، جهاز كهربائي غالي جدا عظيم النفع معقد التركيب في وصلة ضعيفة جدا اسمها الفيوز. فلو جاء التيار قويا ساحت الوصلة، انقطعت الكهرباء عن الجهاز، سلم الجهاز. كما أن هذا الفيوز الوصلة الضعيفة جدا في الجهاز، من أجل صيانته الله عز وجل جعل فينا نقاط ضعف ثلاث. قال تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا شديد الخوف. هكذا خلقه الله عز وجل. إن سميت هذا نقطة ضعف أرادها الله. لولا هذه نقطة الضعف لا يتوب الإنسان، يخاف. يعني لا سمح الله ولا قدر الله يعافيكم جميعا في الدنيا والآخرة. لو واحد لقى في شوية ورم، زار الطبيب، أخذ خزعة، حللوها، ورم خبيث، بنهار. إن الإنسان خلق هلوعا شديد الجزع، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إذا مسه الخير يقبض يده، وإذا مسه الشر منهار. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. دقق الآن. إلا المصلين، هؤلاء المصلون المتصلون بالله عندهم مناعة من الهلع والجزع والمنع، محصن. إلا المصلين. لكن إن الإنسان خلق هلوعا يعني شديد الخوف، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. يعني بيخاف وبيقبض يده. إلا المصلي. المصلي معافى من هاتين النقطتين، نقطتي الضعف. لكن بدي أضرب مثل بس يعني تحملوا شوي. إذا قلت إنسان كم تعني هذه الكلمة اليوم؟ 7 مليارات إنسان. اكتب إنسان مسلم من 7 مليارات لمليار و800 مليون، نزل الرقم. اكتب إنسان مسلم عربي 450,000. اكتب نعم مليون.
اكتب إنسان مسلم عربي متعلم، ضاقت الدائرة. اكتب إنسان مسلم عربي متعلم طبيب، ضاقت. إنسان مسلم عربي متعلم طبيب قلب، ضاقت. إنسان مسلم عربي متعلم طبيب قلب جراح، ضاقت. إنسان مسلم عربي طبيب قلب جراح مقيم في ملبورن. كلما أضيفت صفة ضاقت الدائرة. صح الكلام؟ واضح؟ إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، والذين يصدقون بيوم الدين، والذين هم من عذاب ربهم مشفقون، إن عذاب ربهم غير مأمون، والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، والذين هم بأماناتهم وعهدهم راعون، والذين هم على صلواتهم يحافظون، أولئك في جنات مكرمون. لذلك ورد في الأثر القدسي، وهذا الحديث محور هذا اللقاء الطيب: ليس كل مصل يصلي، ليس كل مصل يصلي، إنما أتقبل الصلاة ممن تواضع لعظمتي. هل عرفت الله؟ الله عز وجل يقول: ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. هل عرفت عظمة الله؟ إنه كان وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه، يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه، خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. آمن بالله لكن ما آمن بالله العظيم. أول نقطة في هذا اللقاء الطيب: يجب أن نعرف الله. أما أن تقول كما يقول مليار إنسان الله خلقنا، الله موجود، هل فكرت في خلق السماوات والأرض؟ هل دققت في خلقك، في طعامك؟ الله قال: فلينظر الإنسان إلى طعامه. هل دققت في كمال خلقك؟ يعني الله أعطانا شعر بالرأس، لو كان بالشعر في أعصاب حس. تشوف صديقك وين رايح؟ والله على المستشفى. خير إن شاء الله. والله بدي أحلق. التخدير عام، صح؟ الإله العظيم ما وضع أعصاب حس بالشعر، لا بالأظافر. في من هالآيات مئات ألوف ملايين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الملتحمة الطبقة الأولى في العين شفافة. شو معنى شفافة؟ يعني إلى نظام تغذية خاص تنفرد به. جميع خلايا الجسم تتغذى عن طريق الشعريات، أوعية، إلا الملتحمة تتغذى عن طريق الحلول. يعني أول خلية تأخذ غذاءها وغذاء جارتها من أجل أن ترى بلا شبكة. لو كان في تغذية كغير أنحاء الجسم ترى ضمن شبكة. أما الرؤية الصافية سببها من الطبقة الخارجية تتغذى عن طريق الحلول. هذه ماء العين ماء بالدرجة 0 بيتجمد. فإذا واحد سافر للشمال، للقطب الشمالي، لكندا، للدول المحيطة بالقطب، لازم يفقد بصره، لأنه الحرارة 67 تحت الصفر والماء بيتجمد بالصفر. فأي إنسان ذهب إلى هناك
لازم يفقد بصره. الكلام واضح؟ الله وضع بماء العين مادة مضادة للتجمد من أجل أن يبقى الماء سائل. صنعة من؟ عظمة من؟ علم من؟ حكمة من؟ طيب هذا الطفل الآن ولد يضع شفتيه على حلمة ثدي أمه بنص الحديد. المص آلية معقدة. المص عند علماء النفس منعكس، يعني هذا الطفل يضع شفتيه، يحكم إغلاق شفتيه على حلمة الثدي لئلا يأتي الهواء. إذا جاء الهواء ما في حديد، يجب أن يحكم إطباق شفتيه على حلمة ثدي أمه ويسحب. هذا سماه العلماء منعكس النص. هذا المنعكس موجود عند الولادة. لو ما في منعكس نص ما فيها اللقاء، ولا في سيدني ولا في أستراليا ولا في شرق أوسط. منعكس النص. أنت كأب بتقدر تعلمه كيف ينص ثدي أمه؟ الله يرضى عليك يا بابا، أنت هلا أريد ضع فمك على حلمة أمه. ما كان في درس، ما كان في إنسان بالأرض. منعكس النص. صنعة من؟ حكمة من؟ علم من؟ أخواننا الكرام، هذا القلب قلب الجنين في بطن أمه، قلب الجنين بالرحم عم ينبض، لكن بالرحم ما في هواء، في رئتين بس ما في هواء. فالدورة الصغرى للدم في دورة كبرى من القلب إلى جميع أنحاء الجسم، بس في دورة صغرى من القلب إلى الرئتين. نعطي غاز الفحم زفير، ناخذ أكسجين استنشاق. بالرحم ما في هواء، ولا في رئتان تعملان معطلتان. الله فتح ثقب بين الأذينين. كشفوا عالم فرنسي اسمه بوتان. فالدورة الصغرى معطلة بالرحم، عوض ما يطلع الدم للرئتين يعطي غاز الفحم ياخذ أكسجين، دورة معطلة. مفتوح ثقب، كشفوا عالم اسمه بوتان سماه ثقب بوتان. والله شيء لا يصدق يا أخوان. عند الولادة تأتي جلطة تغلق هذا الثقب. إذا ما أغلق المرض اسمه داء الزرق. طفل أزرق بعد كم يوم بيموت. كمان هذا الثقب لو لم يغلق ما كان فيه درس النور. أقل الدقائق أية جلطة بأمر من تجمد الدم وجاءت وأغلقت هذا الثقب؟ إنه الله. فيا أيها الإخوة، من عرف الله عرف كل شيء، ومن غفل عن معرفة الله غفل عن كل شيء. وفي أنفسكم أفلا تبصرون؟ هلا الصورة هي أنا أراكم والحمد لله. الصورة هي تنطبع على شبكية العين. الشبكية مساحتها ميلي وتلت. ميلي وتلت. كم مستقبل ضوئي فيها؟ ما بصدقوا. 1,300,000 مستقبل. بالميلي وتلت 1,300,000 مستقبل. أما هي الكاميرا السوني أحدث كاميرا بالمليمتر مربع في 10,000 مستقبل. لذلك العين البشرية بتفرق بين 9 ملايين لون. 9 ملايين لون. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة. أخواننا الكرام بربكم، يعني كلياتنا في سن متقارب. إذا الإنسان تجاوز 40 هل بقي له بقدر ما مضى؟
هي حقيقة مرة. إذا تجاوز 40 هل بقي له بقدر ما مضى؟ لا. طيب إذا مضت 40 كلمح البصر والأقل من 40 القادمة تمضي كلمح البصر، كان البيت زوجة، أولاد، كنائن، بنات، أصهار، مكانة، ولائم، سيارتين 3، سفر، نزهات، بعدين قبر. هي النقلة للقبر قليلة. عبدي رجعوا وتركوك وفي التراب دفنوك، ولو بقوا معك ما نفعوك، ولم يبق لك إلا أنا وأنا الحي الذي لا يموت. وأنا الكرام والله منتهى العقل، منتهى الحكمة، منتهى الفهم، منتهى التوفيق أن تعرف الله قبل فوات الأوان. بس فرعون عرف الله، قال آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل. قال له الآن وقد عصيت من قبل. البطولة أن تعرف الله قبل فوات الأوان، أن تعرف الله وأنت حي ترزق، أن تعرف الله وأنت شاب، أن تعرف الله وأنت صحيح. لكن فرعون أكثر كفار الأرض الذي قال أنا ربكم الأعلى، والذي قال ما علمت لكم من إله غيري. فرعون نفسه عندما أدركه الغرق قال آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل. معنى أنت خيارك مع الإيمان خيار وقت فقط، خيار وقت. فأنت مع 1000 موضوع عندك خيار القبول أو الرفض. عرضوا عليك بيت ما عجبك رفض، هذا خيار رفض. عرضوا عليك فتاة مهرها غالي وما كثير يعني عجبتك، رفضتها. لكن موضوع معرفة الله خيار وقت. إما أن تعرف الله في الوقت المناسب وأنت صحيح شحيح، وإما أن تعرف الله بعد فوات الأوان. يعني إذا طالب فات الامتحان ما له قاري، أم أخذ صفر، بيجي على البيت يفتح الكتاب يقرأ الجواب. هي فهم الجواب، بس كيف تعرفه؟ بعد ما تقدم الورقة بيضاء. فالبطولة أن تؤمن قبل فوات الأوان. أخواننا الكرام، يعني كل شيء إنسان بيصله بالدنيا يصبر في عينيه. العلماء فرقوا بين اللذة والسعادة. شو هي اللذة؟ يعني أنت جوعان أكلت طعام طيب صار في لذة، واقف أمام البحر يوم صافي، مياه زرقاء، سماء زرقاء، شيء جميل، في مناظر جميلة، في طعام طيب، عندك طفل صغير الله منحه جمال يفوق حد الخيال، بتضمه وانت بأعلى درجة من السعادة، في أنواع من الجمال. لكن الإنسان حينما يعرف الله عز وجل ينتقل نقلة نوعية. أطع أمرنا نرفع لأجلك حجبنا، فإنا منحنا بالرضا من أحبنا، ولذ بحمانا واحتمي بجنابنا، لنحميك مما فيه أشرار خلقنا، وعن ذكرنا لا يشغلنك شاغل، وأخلص لنا تلقى المسرة والهنا، وسلم إلينا الأمر في كل ما يكون، فما القرب والإبعاد إلا بأمرنا، فوا خجلي منه إذا هو قال لي أيا عبدنا ما قرأت كتابنا، أما تستحي منا ويكفيك ما جرى، أما تختشي من عتبنا يوم جمعنا، أما آن أن تقلع عن الذنب راجعا وتنظر ما به جاء وعدنا، فلو شاهدت عيناك من حسننا الذي رأوه لما وليت عنا لغيرنا، ولو سمعت أذناك حسن خطابنا خلعت عنك ثياب العجب وجئتنا، ولو ذقت من طعم المحبة ذرة عذرت الذي أضحى قتيلا بحبنا. الله أكبر. أخواننا الكرام، الذي أتمناه عليكم وأنا ضيف عنده، يعني يكون في حاجة عندكم ملحة لطلب العلم،
يعني أنت هذا الهاتف الخلوي إذا كنت ما شحنته يصير قطعة بلاستيك، صح؟ وأنت بدك شحن، بدك شحنين، شحن علمي وشحن روحي. شحن علمي تطلب العلم، بتحب من كتاب، بتحب من مدرس، بتحب من ندوة، بتحب من درس يوزع ببعض البرامج، لا بد ما تطلب العلم، لأنه أنت عقل يدرك وقلب يحب وجسم يتحرك. العقل غذاء العلم، والقلب غذاء الحب، والجسم غذاء الطعام والشراب. لا بد من أن تغذي عقلك بالعلم، وإلا لو لم تغذي عقلك بالعلم إنسان مثل 7 مليارات إنسان بيعيش، يوم من الأيام بيتفاجأ بشيء غير طبيعي بجسمه. يعني بصراحة وأجيبوني من أعماقكم، بتقدر تستيقظ كل يوم مثل البارحة على طول؟ مستحيل، مستحيل، وألف ألف مستحيل. في يوم بفيق في عنده شغلة هون، بروح على المستشفى بحلل يطلع في جلطة مثلا، أو في تضيق بالشريان التاجي، أو دخل متاهة المرض. فالإنسان قبل أن يمرض، قبل أن نحن بالمطار في بوابة جيت، وكل واحد منا له جيت بيطلع منه. كل واحد منا في عنده بوابة بيطلع منها. قبل أن يقترب الإنسان من بوابته، تائب أنت، ضابط دخلك، انفاقك، ضابط زوجتك بالبيت، ضابط بناتك، ضابط علاقاتك، في عليك ذمم يغفر الشهيد كل ذنب إلا الدين. عليك دين، في تقصير مع أولادك، علمت أولادك. تقف البنت يوم القيامة أمام الله عز وجل تقول: يا رب لا أدخل النار حتى أدخل أبي قبلي. الله، إنه كان سببي. نهتم ببناتك، نهتم بحجاب بناتك، نهتم بعلم بناتك، نهتم بعلم أولادك. أخواننا الكرام، مسؤولية كبيرة جدا. والإنسان أحيانا بيكون ببلد الأمور المادية جيدة جدا، بلاد جميلة ودخل كبير ومرتاح، لك والله مبسوطين، وهي الموت هذا منين دخل برنامجك اليومي، دخلته ببرنامجك، عبدي رجعوا وتركوك، وفي التراب دفنوك، ولو بقوا معك ما نفعوك، ولم يبق لك إلا أنا، وأنا الحي الذي لا يموت. فأنا الذي أتمناه في هذا اللقاء الأخير في هذا البلد الطيب، أنا غدا بكي مسافر، الذي أتمناه أن يسعى كل منكم إلى طلب العلم، ما حدد نوع الطلب، بطريقة أو بأخرى. بتتابع برنامج شيء فضائي، برنامج تفسير، تقتني كتاب تفسير، تلتقي مع عالم، تحضر درس. بهمني تغذي الهاتف بالشحن حتى ما يصير قطعة بلاستيك، تشحنه بيشتغل، تركته بلاستيكي صار ما له قيمة إطلاقا. فيا أيها الإخوة، طلب العلم فريضة على كل مسلم. الآن ما العلم؟ أن تعرف الله. إذا عرفت الله عرفت كل شيء، وأصل الدين معرفة الله. واسمحوا لي بهاتين الجملتين: إذا عرفت الأمر ولم تعرف الآمر تفننت في معصية الآمر. يعني الأمر واضح، كلكم درستوا بالابتدائي والإعدادي والثانوي، الصلاة والصوم والحج والزكاة والأمانة والصلاة. الأمر واضح، لكن هذا الأمر هل عرفت من هو الآمر؟ يعني حجيب مثل بس ببلادكم مو من عندنا. لو تجيك ورقة من إدارة البريد اليوم السبت مثلا، تعال غدا الاثنين أو بعد غد تسلم رسالة مسجلة، بتخاف؟ لا. تتحرك شعرة بجسمك؟ لا.
قد تذهب وقد لا تذهب. تجيك ورقة صغيرة مو عندكم غير من فرع، تعال بعد يومين الساعة 10 ما بتنام 3 أيام، والله ماني حاكي شيء. شو الفرق بين الورقتين؟ الآمر. لذلك لا تنظر إلى صغر الذنب ولكن انظر على من اشترأت. لا تنظر إلى صغر الذنب، في آمر، في إله حياتك بيده، رزقك بيده، زوجتك بيده، أولادك بيده، بناتك بيده، جيرانك بيده، من هم فوقك بيده، من هم دونك بيده. أليس الأولى أن تبحث عن إرضائه؟ لذلك حينما تبحث عن رضاء الله عز وجل أنت في قمة الذكاء والتوفيق والسعادة. أخواننا الكرام، فالذي أتمناه أن تسرع في طلب العلم. والله يعني كان طلب العلم شيء صعب كثير. يطلع من المدينة إلى البصرة لا يقرأ حديث على واحد. هلا تفتح الإنترنت تكتب كلمة من حديث بيجيك ب10,000 جواب. بدك التفسير فيه، بدك الحديث فيه، بدك الفقه فيه، بدك السيرة فيه، كل شيء موجود، والمساجد موجودة، والعلماء موجودون، وكل شيء موجود. يعني لو أيقظت إنسان من قبره هلا، أنا عندي CD صغير في الموسوعة الشاملة، في 15,000 مو كتاب، عنوان. شوف بيناتهم كتاب يعني مجلد واحد، أما تفسير الطبري 30 جزء. عنوان 15,000 عنوان بCD واحد، تحطه بالكمبيوتر أنت مع 15,000 كتاب. كنا مرة بمؤتمر أنا وداعي فيه وأحبه وأحترمه، معه شنطاية قد نص خطة هيك كلها كتب. في عنده وقت طويل لأنه معي أنا CD صغير حاطه بجيبتي. هذا الCD فيه كل شيء، 15,000 عنوان بCD واحد، تحطه بالكمبيوتر تقرأ. علم ميسر. صوفي هذا واحد تركي في عنده عزيمة كبيرة، اشترى كمية لحمة، في عنده قط أكل بيوم، طلع فيه هيك يتمنى يذبحه، فهو القط له ورد بس يقعد هيك بيخرخر، بيسموه العوام ورد. قال له أوراد شوك أمانات يوك. معلومات فيها هلا مليانة معلومات الدنيا، بس بالتطبيق بدنا استقامة، بدنا بيت إسلامي، بده يكون عملك إسلامي، علاقاتك إسلامية. أما إذا كان ما فيها الالتزام هذا الدين ما بيقدم لك شيء إطلاقا. يعني إذا كان النبي الكريم المعصوم الذي لا ينطق عن الهوى يقول لن تغلب أمتي من 12,000 من قلة، لن تغلب أمتي من 12,000 من قلة. وإذا كانوا 1,800,000,000 1,800,000,000 وليست كلمتهم هي العليا وليس أمرهم بيدهم وللطرف الآخر عليهم 1000 سبيل وسبيل. لذلك ملخص الملخص، هان أمر الله على المسلمين فهانوا على الله. هان أمر الله على المسلمين فهانوا على الله. وما نزل بلاء إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة. كمان ملخص الملخص. يا أخوان، كلام خطير، كلام مصيري متعلق بالسعادة والشقاء، بالهدى والضلال، بالوجدان والفقدان، متعلق بالأبد. شو الأبد؟ 1,000,000 سنة؟ 1,000,000,000 لا، 1,000,000,000 لا، 1,000,000,000,000 لا،
مليار مليون مليون؟ لا أبدا. أكبر رقم إذا نسب للأبد صفر. واحد هون وصفار للحيث الآخر، كتلة صفار 1000. أول 3000، ثاني 3 مليون، 3 الثالثة 1000 مليون، 3 الرابعة مليون مليون، 3 الخامسة 1000 مليون مليون للحيط. طيب لا للقمر، لا للشمس 156 مليون كيلومتر، كل مليمتر صفر. شو هالرقم؟ إذا نسب للانهاية القيمة صفر. يعني الدنيا بأموالها، بقاراتها، بمعاملها، بمؤسساتها، بمناصبها، بنسائها، بكل ما فيها، أمام الآخرة صفر. لذلك قال تعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. هذا كلام والله خطير يا أخي. أفمن هذا الحديث تعجبون؟ شيء خطير. مصيرك النهائي السعادة الأبدية بدها ضبط، بدك تفكر. أكلنا شربنا نمنا وآخرتها كل يوم مثل اليوم الثاني. فكر مين أنت؟ شو في عندك أخطاء ما تركتها، في عليك ذمم ما أديتها. لذلك أيها الإخوة، في عندنا بالشام رجل محسن كبير وغني من أغنياء الكبار، حب يعمل جامع بالقدم، هو ابن هنيك. فاتصل بمهندس من إخوانه، بحثوا عن أرض، لقوا أرض مربعة ممتازة، أحد أضلاع باتجاه القبلة. مين صاحبها؟ صاحبها ورثها من شهر، صاحبها مستخدم بمدرسة ابتدائية، معاشه 5000، عنده 8 أولاد، ما بيكفي معاشه حق خبز. ولد أرض حق 4 ملايين، ورثها من شهر، الأرض مناسبة جدا. فإجا المحسن الكبير شاف الأرض عجبته، معه المهندس، استدعوا صاحبه، ساوموا على السعر، اتفقوا على 4 ملايين. طلع شت المحسن الكبير، كتب 2 مليون وقع له ادفع. قال له: وين الاثنين الثانيات؟ قال له: الاثنين الثانيات عند التنازل. قال له: أي تنازل؟ قال له: بتروح على الأوقاف قدم تنازل بعطيك 2 الثانيات. قال له: ليش التنازل؟ شوفي. قال له: إيه تكون جامع؟ قال له: جامع؟ قال له: إيه؟ قال له: أنا أبيع أرض تصير جامع؟ قال له: إيه؟ قال له: والله بستحي من الله، أنا حقدمها لوجه الله. كنت جاي على الشام من الميدان، في أطول مبنى على اليسار، أنت فايت، طالع على اليمين، هي هذا الأرض نفسها. قال له: والله بستحي، بيع أرض، اشتري أرض، بيع أرض تصير جامع، أنا أولى أقدمها منك. المحسن الكبير شو بيقول؟ بحياتي ما صغرت أمام إنسان كما صغرت أمام هذا المحسن، أمام هذا الآزل. قدم أرض لله عز وجل. يعني أنت شو حجمك عند الله؟ شو قدمت؟ حجمك عند الله بحجم عملك الصالح. قدمت بنت متعلمة مهذبة محجبة، زوجتها لشاب مؤمن. قدمت شاب ربيته تربية عالية جدا، صائم مصلي، عنده حياء، عنده خجل، متعلم، عم يخدم الأمة. شو قدمت؟ مرة ثانية حجمك عند الله بحجم عملك الصالح. لذلك أخطر شيء حينما يقول الإنسان: يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد. وأنا الكرام سؤال بديهي، بس لا سمح الله ولا قدر ولا قدر، أيام إنسان في عنده مشكلة بصحته تتكلف قد ثمن بيته. عندنا بالشام آلاف الحالات، يعني عنده بيت شاري منه، بس عملية بأمريكا تساوي ثمن بيته، ما بيتردد ثانية في بيع بيته وإجراء عمل جراحي. يعني هو شو حيعيش بعد العملية؟ مش كم سنة زيادة حسب توهمه، والأجل ثابت، بس هو حيتوهم عملنا العملية عشتي كم سنة.
فقام باع بيته، الشيء الذي يملكه ما في غيره، وعمل عملية. هلا الاستنباط من الحادثة انه الوقت أثمن من المال. واضحة هاي؟ هلا إذا واحد قام بيناتنا هون بس ما حدا حيساوي له، طالع $100,000 وحرقهم قدامه، شو بتعدوا؟ 100%. إتلاف المال جنون. وإذا كان الوقت أثمن من المال، وروح سهرة من عند الطاولة شيش بيش الساعة 2 بالليل، ما بيكون أجل؟ أنت إنسان، أنت وقت يا أخي، أنت وقت. الله عز وجل قال والعصر إن الإنسان لفي خسر. يعني أنت أيها الإنسان خاسر. ليش يا ربي خاسر؟ قال لأن مضي الزمن وحده يستهلكه. بس سبت أحد اثنين ثلاثة أربعة خميس راحت جمعة ثانية ثالثة رابعة راح شهر 2 3 راح فصل، 3 4 فصول راح السنة، 10 سنوات راح عقد. أنت كلها كم عقد؟ عقدين 3 4 عقود. فجأة بالقبر رجعوا وتركوك، وفي التراب دفنوك، ولو بقوا معك ما نفعوك، ولم يبق لك إلا أنا وأنا الحي الذي لا إله. أخواننا الكرام، كل ما أتمناه من إخوتي الكرام يفكر تفكير عميق. لازم إنه شو بصير؟ هذا اللقاء طيب، يعني شحنة، الشحنة تنتهي بعد يومين 3، ترجع حليمة للعادة القديمة. لا، بدنا نحن شحنات وراء شحنات، والأمور ميسرة والله. يعني في كثير، العبد الفقير اللي موقع بالإنترنت بيدخلوا باليوم 1,000,000 زائر باليوم، بينسحب منه 1,700,000 ملف يوميا. اكتب على جوجل بس اسمي بيطلع الموقع، في شيء 2000-3000 خطبة، في تفسير القرآن بكامله 35 سنة فسرته، في فتاوى، في كل شيء فيه. نعم، أسماء الله الحسنى. أسماء الحسنى. نعم. فكما يقول العلم موجود يا أخوان، بس تطبيق بدنا، التزام بدنا. إلي نصيحة ثانية إن شاء الله بس هيك تقدر يعني توضحها لكم. أنت بدك شحن من حين لآخر، يعني إذا كان كل 5 أشخاص بحسب بيوتهم أو حرفهم أو قرابتهم، مثل ما بدنا، يا قرابة، أولاد عم، أولاد خالد، قرابة، أو مجاورين جوار، أو حرفة معينة، التقوا بالجمعة عشان نصف ساعة وفتحوا القرآن، قرأوا صفحة، واحد حضر هالصفحة تفسيرها من الإنترنت، من أي محل، من موقع بين إيديكم، في تفسير القرآن بكامله، في حديث، في سيرة، يعني في تقريبا 450,000 صفحة، وفي بحث تحت، اكتب موضوع، بتجي الأبحاث كلها بين إيديكم، بيطلع على الآيباد وبيطلع على الكمبيوتر العادي الإنترنت. فإذا أنتم التقيتم مع بعضكم كل أسبوع لقاء، البيوت مع بعض قريبة، على كاس الشاي نصف ساعة، ساعة، انشحنت. ما صار التليفون بلاستيكي، صار تليفون، نعم تشحنه شغال التليفون صار. لا بد من طلب العلم. وإذا كان أنت بحاجة لطلب العلم بالشرق الأوسط مرة، هو بحاجة 1000 مرة. هنيك خالك، ابن عمك، جيرانك، الناس كلها مسلمين، أصحابي، نذكر بعضنا، في أذان وفي تذكير وفي دروس وفي وين ما كان. هون وضع آخر، هون كل شيء موجود يبعدك عن الدين. هذا الواقع هون. فأنت هون بدك معالجة خاصة، بدك يعني عيار أتقل من عيار بلدك، بدك عيار ثقيل حتى تلتزم إنه في عقبات وفي صوارف، في عقبات وفي صوارف. إذا الإنسان آمن بشيء وتمسك فيه بيقوى على العقبات وعلى الصوارف. أخواننا الكرام، أتمنى لكم والله هيك لقاء طيب إن شاء الله، وإيمان وسعادة وأسرة متماسكة وعمل صالح يرقى بكم إلى الله عز وجل، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. باسمكم جميعا أيها الإخوة الكرام، وباسم لجنة مسجد عثمان بن عفان رضي الله عنه في كبرمات، نشكر فضيلة الدكتور الداعية فضيلة الشيخ محمد راتب النابلسي على هذه الأمسية الطيبة المباركة، ونسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يغتنموا من هديه والتزموا بما يقول. وبس ملاحظة أو أحب أعلم فضيلة الشيخ الدكتور رون عمرو، نحن عندنا في المسجد هنا مولانا درسين أو 3 دروس. في يوم الاثنين عندنا درس في الفقه، ويوم الثلاثاء موعظة عامة، ويوم الأربعاء في درس باللغة الإنجليزية، ويوم الخميس ويوم الجمعة في درس في السيرة، كلها يعني سلسلة. ويوم السبت في جلسة للأطفال الإسلامي من أجل عمل إسلامي، أو يعني ينشأ الأولاد على تربية إسلامية. فإن الشيخ الله يجزيه طولنا بعمره عم يوصينا بهذا الأمر، فنتمنى يا إخوان أن تلتزموا معنا، ونسأل الله عز وجل وإياكم أن يتقبل منا ومنكم، ونجعل صالح أعمالنا خواتيمنا. إخواني الكرام، مولانا إحنا عندنا مشكلة هون بالمسجد، بس أتمنى هيك يعني في دائما مشكلة في سيارة رقم XON 113. يا اخوان شو نوع السيارة؟ نازلة. يا اخوان واقفة بدرافوي او واقفة بمكان ممنوع توقف فيه. رجاء يا اخوان دائما بطلب الاخوة انه ما يوقفوا باماكن ممكن يعملنا تسكر المسجد بسبب الشغلة. فما بعرف يعني مولانا بركي توصلنا يعني الاخوة توصية يعني ما بعرف. والله بديهيات يعني